يا ربي، بسم الله. هذه في خاطر الليبيين خاوتنا، contre على واحد الصعلوك. حاذري ورد بالك تغلط معنا يا مسيو زعتر، وراك كبير، هدي اعصابك يا الحاج ولا تتوتر. غير يامس وانت راه هنا عند تشاد، واليوم لعب عنا عنتر. ويلا زعف شنقريحه راه يرحيك ويقلعك قاع من الدفتر. حنا يسمونا المحاربين وعندنا الروح الوطنيه، وماناش حاسبين عليك ولا عاطينك حتى اهميه. صنفناك مع الحشرات والزواحف، يعني زرموميه. وإلا شعلت الحرب نقدموا لك غير الكشافه والحماية المدنيه. استعقل وبركة ما تتبهلل وتدير في المسرحيات. احنا موالفين الحروب ومتعودين على الازمات. جايب مكحله وكابوس ومعاهم زوج طيوطات، وباغي تعافر السوخوي والصواريخ العابره للقارات. هذه في خاطر غاشي جدية ولاد سيدي عمر، يحيى وسراجه، وفي خاطر غاشي ولاد احمد ويحيى وعكرمة، وصحة ربي يخلف. السلام عليكم خوت الحباب، كي لاباس عليكم؟ بخيرين هانين. ديروا like و partage و abonner، شكرا لكم. في باري في ايطاليا مع الزعماء، هما اللي كانوا مديرين la chaîne باش يهضروا معاه. الناس كل راهم متفائلين خير. درك ما يبقاش غير نقولوا برك، لازم نهار 7 سبتمبر نحقوا ونجسدوا الوعود تاعنا. اخرجوا كلكم كرجل واحد. احنا قال الاخرين يقولوا باللي خلاص على وراهم voté انا، ها هو الرئيس ويعاود ينتخبوا. لا، الامور مش محسومه. احنا نحتاجوا نعطيوه اكبر نسبه مئويه، ولازم تكون اكبر نسبه مئويه. لازم الناس كل يخرجوا، ما يصب عليش راقد والله هنا يصب على la plage قريبه الرشقون ويقول لك على وهنا. احنا بغينا ننظموا هذه ان شاء الله. الذين راهم هذه في المدينة تاع بني هذه صاف. الاوضاع التي راهم يريد ان dégradés. يغيرها، هذه الاوضاع التي يريد ان يغيرها، هذه هي. وكل شيء راه موجود في البرنامج تاعو، لكن ما كفاوش 3 سنين اللي خدمهم يعني بشق النفس، لكن ما كفاوش باش احنا نعطوه 5 سنوات باش يوقف على كل هذه النقائص وكل هذا اللي راك تهضر التهميش ولا يعني او قالها هو، قالها ستكون ان شاء الله عهده اقتصادية محضة ستغير ملامح الوطن في جميع الجهات وكل المناطق، وستعطي للجزائر قوة أكبر. كي يتكلم على باله وراه شعب، كي يتكلم على باله باللي الصوت تاعو يجيب.